ما شاء الله تبارك الله. اللهم زد وبارك يا حي يا قيوم، انك ذلك والقادر عليه. ما شاء الله قادم ان شاء الله خير وسيل. سننقل لكم ان شاء الله سيول من بعد هذه المقاطع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرية العرفج، بلاد بن الأحمر، منطقة عسير. اليوم الجمعة 20/1/1446. سبحانك يا ربي، يا الله سبحان من سبح الرعد بحمده والملائكة من خيبته لا يستكبرون.